That's a big move. Things going my way, big move. Exotic up the driveway. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصدقائي، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في مقطع جديد. إخوان، باش تتفادوا أن الطيور ديالكم ما تصابش بالأمراض وما يجيهاش تسممات وتبقى في صحة جيدة وتبقى دائما سليمة، أنصحكم أصدقائي بواحد المضاد حيوي طبيعي وفعال ومفيد وله فوائد كثيرة جدا جدا، سواء على الإنسان أو على الحيوان أو على الطيور أو على الثوم. قدم لهم هذا المضاد الحيوي الطبيعي والفعال والسحري، إنه الثوم. الثوم الأصدقاء عنده بزاف ديال الفوائد وبزاف ديال المنافع بالنسبة للطيور. أولها هو يساعد على تنقية الأمعاء والمعدة، هو طارد للسموم من الجسم من جسم الطائر، هو يساعد على الهضم، هو محفز للذكر لزيادة الإنتاج والخصوبة والعديد من الفوائد. الثوم أصدقائي يقدم للعصافير مرة في 15 يوما أو مرتين في الشهر، فهي كافية جدا للطيور لتحافظ على الصحة ديالها والسلامة ديالها. بالمناسبة هو مناسب لجميع أنواع الطيور، من أصغر طائر إلى أكبر طائر. جميع أنواع الطيور كيفما كانت، الثوم هو يعتبر مضاد حيوي طبيعي فعال جدا. كيفاش غادي نقدموا هذا الثوم للطيور؟ اولا غادي نقشروا هذا الثومه بحال هذا هكا، نحيدوا لها القشيرات ديالها، ياك ملي غادي نقشروها الاخوان، غادي نحاولوا نقطعوها على 2 ولا على 3 باش تطلق هذاك الماء ديالها، حيت هذاك الماء ديالها هو اللي غادي يطلقوا لينا في المشربه باش الطائر يشربوا وتعطينا نتيجه. انا غادي نقطعوها بحال هكا قطع صغيره. قبل ما نوضعوها في المشربة، واحد الطريقة الإخوان باش الطائر يشرب من الماء اللي فيه الثوم، غادي نجي لقفص الطائر وغادي نحيد جميع المشربات اللي فيها الماء ونخلي القفص بدون مشربات لمدة 2 ساعات حتى يعطش الطائر. بعد ذلك عاد نقوم بتقديم الماء المشربة التي تحتوي على الثوم. غادي نوضعوا ضرس ديال الثومه في المشربه، وغادي نكبو عليه الماء ما نعمروش المشربه بزاف، نعمرو غير شويه، ونخليوها الاصدقاء نتركوها لمدة ربع ساعة حتى تطلق هذيك الثومة الماء ديالها في المشربة، ونقدموها للطيور ديالنا. ومن بعد الطائر من يشرب من الماء الذي يحتوي على الثوم نقوم بإزالته، لأن كثرة الثوم عصفور إلى كثر من الثوم ممكن أن تكون أعراض جانبية، والله أعلم. هادشي اللي كاين الاخوان، قدموا الثوم للطيور ديالكم لانه مفيد جدا لصحه وسلامه الطيور.
ما تنساوش تدعمونا باللايك، اشتراك، سبسكرايب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Man, I've been fearless, I let them feel this. You know I spit it no cap when I kill this. I'm about to hit them with the rest, let them hear this. Where this war